عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده ان شاء الله هنعمل عيش الفينو بتاع المخابز بطريقه سهله وبسيطه وهتعجبكم جدا. مقاديرنا حلوه قوي ومتوفره في كل بيت ان شاء الله. معايا 5 كوبايات دقيق، معايا كوبايه ونص ميه، بس الميه دي حسب الدقيق ما يلم معايا. معايا 5 معالق سكر، لان كل كوبايه دقيق هتحطي عليها معلقه سكر. هما بيطعموا العيش الفينو بتاعهم بالسكر اللي هما بيحطوه. انت بتلاقي طعم الفينو بتاعهم مختلف عن ان انت بتعمليه في البيت، لان هما بيزودوا السكر شويه عن المقدار اللي انت بتحطيه. انت بتحطي معلقه واحده، لا، انت كل كوبايه دقيق هتحطي عليها معلقه سكر، معلقه خميره. وما تزوديش الخميره عشان خاطر ما يفرش معاكي، هما مش بيزودوا الخميره دي، معلقه خميره ممسوحه. وربع معلقه بيكنج باودر، ربع معلقه صغيره بيكنج باودر. وحطيت رشه ملح على الدقيق فقط لا غير. طبعا هحط الخميره هنا مع الميه الدافيه دي والسكر، هدوبهم الاول وبعد كده هنشوف هنعمل ايه مع بعض. انا حطيت الخميره والبيكنج باودر والسكر وهنقلبهم كده مع بعض الاول، وهبتدي انزل الميه بتاعتي بسم الله الرحمن الرحيم بالتدريج كده. انا حطيت اهي نص كوبايه الاول، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. العجينه بتاعتها هي لا طريه ولا ناشفه، مظبوطه شويه، مايله لان هي تلزق شويه لكن مش متماسكه. تمام. هنبتدي نقلب كده، حاولي تقلبي بالمعلقه الاول وبعد كده استخدمي ايدك، لان التلزيقه الاولانيه بتيجي لما بتيجي تحطي الميه، فصعب ان انتي تخرجي العجين وتقدري تتحكمي في العجين. تمام. فانا بحب اعمل ايه، بحط الميه الاول كده واقلب بالمعلقه وبعد كده ابتدي انزل ايدي زي ما انتم شايفين كده اهو. بخلط الدقيق بالميه اهو. انا حطيت الكوبايه وربع وفاضل ربع في الكوبايه. تمام. هبتدي دلوقتي استخدم ايدي، بسم الله، طلع العجين من المعلقه اهو زي ما انتم شايفين كده، بسم الله كده. نبتدي نعجن. بجد يا جماعه المخبوزات في البيت حلوه جدا وبتوفر عليكي ان انت تشتريه كل يوم. على فكره بيتخزن في الفريزر عادي، تحطيه في كيس في طبق اللي هو الفويل دوت اهو. تمام. هحط كمان ربع كوبايه واشوف العجينه بتاعتي اهي. بصوا العجينه عامله ازاي اهي. هعجن فيها شويه وارجع لكم تاني واقول لكم ال5 كوبايات دي خدوا مني مقدار ميه قد ايه. بس عجن الفينو بتاعنا اهو زي ما انتم شايفين. بصوا اهو، ما حطيتش ميه تاني غير هي الكوبايه ونص ميه اللي حطيناهم مع بعض، ما زودتش ميه تاني. يبقى 5 كوبايات دقيق خدوا معايا كوبايه ونص ميه. معايا حوالي معلقتين زبده اهي بدرجه حراره الغرفه، عايزه تسيحيهم اللي يريحك. تمام. فانا مش مشكله عندي ان انا احطهم كده. دول معلقتين خمير زبده قصدي. تمام اهو. حابه ان انت تستبدلي الزبده، ما عندكيش هتحطي 3 معالق زيت، ما تكتريش الزيت. ما عندكيش زيت حطي 3 معالق سمنه. تمام اهي بالشكل ده. وهبتدي اعجن الزبده في قلب العيش بتاعنا. هما في المخابز بيحطوا ساعات زبده وبيحطوا ساعات زيت، بس بجد هي بتطعم العيش الفينو. الزبده بتديله طعم حلو قوي. وانت هتلاقي حتى انت لما بتجيبي عيش فينو بتلاقي كل فرنه طعم الفينو بتاعها مختلف عن التانية، لان في ناس بتحط زبده وفي ناس بتحط زيت وفي ناس بتحط السمنه اللي هي الايه النباتي. تمام. هتحسي ان العجينه عملت كده ليه يا ام محمد؟ عادي مفيش اي مشكله، هترجع تتلم تاني. اي ماده دهنيه هتحطيها على العجين هتبقى بالطريقه دي، فمفيش اي مشاكل من العجينه. ما تقلقيش، العجينه بتاعتك كويسه. بصوا هتبتدي كمان تنعم معانا، يعني العجينه كانت مخرفشه في الاول، لما هنحط الماده الدهنيه هتبتدي العجينه تنعم معانا، هتبتدي تتلم. تمام. هلم العجينه وارجع اوريها لكم تاني. العجينه بتاعتي بصوا لما اختمرت، بصوا عليت وبقت قد ايه. تمام. انت سبتها قد ايه يا محمد؟ سبتها ساعه الا ربع. تمام. انا سبتها عشان الجو حر ساعه الا ربع. ما تزوديش في التخمير بتاعها. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. الكيس بتاعنا نضيف مش مشكله.
لو العجينه لزقت بتتشال بكل سهوله. تمام. عشان انا محطتش زيت، انا رشيت بس رشه دقيق بسيطه كده على وش العجينه وغطيتها على طول. تمام. ونخرج الهواء من على العجينه. بسم الله اهو كده. العجينه بتاعتنا حلوه وناعمه. تمام بالشكل ده. تمام. انا رشيت رشه دقيق على الرخامه بتاعتي، على المفرش بتاعي، وهنزل العجين اهو. بص العجين بتاعي حلو قوي، هي طريه بس مش بتلزق. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. نرش برده على الوش رشه دقيق اهو كده بالشكل ده، عشان خاطر نقدر نقطعها ونشكلها زي ما احنا عايزين. اهي هنعملها كده. طب انتي هتقطعيها قد ايه يا ام محمد؟ حسب انتي عايزه لقمه الفينو قد ايه، عايزاها كبيره عايزاها صغيره، حسب ما انتي ما بتحبي. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي انا طبعا انا عايزه لقمه الفينو صغيره على قد الساندوتش بتاع الاولاد، عشان خاطر ما يفيدش منهم. انا لا عندي ميزان ولا عندي اي حاجه، ايديا هي الميزان. ادي قطعه العيش اهي، العجين اهو كده. ابتدي الف كده اهي. بالشكل ده. ما تكبريش اكتر من كده، يعني يا دوبك يعني اكبر من الليمونه بشويه. تمام اهو اهي بالشكل ده. كمان دي كبيره شويه عنها، فهصغرها كمان قطعه حته اهي اهو. بصوا اكبر. خلاص انا قطعت العيش الفينو بتاعي كله اهو. ال5 كوبايات دقيق عملوا لي المقدار ده كله. تمام. حابه ان انت تكبري اللقمه شويه كبريها زي ما تحبي. هسيبها 10 دقايق ونرجع نشكلها تاني. لازم العجينه ترتاح 10 دقايق بعد ما تقطعيها كده. شكل الفينو بتاعنا انا طبعا بدات تشكيل وقربت اخلص، فانا قلت اخر كام قطعه كده اخليهم واشكلهم معاكم عشان خاطر الفيديو ما يبقاش طويل معاكم. تمام. انا جبت قطعه العجينه اهي. تمام. وبفردها بايدي اهي، ولا نشابه ولا اي حاجه. الناس اللي بتستصعب الموضوع، ولا بايدي ولا نشابه ولا اي حاجه، بايدي اهي. بصوا تتفرد كده. تمام اهو بالشكل ده، حسب انت عايزه اللقمه طولها قد ايه وحسب التقطيعه بتاعتك. تمام اهي. بجيب كده بايدي اهي وبعمل كده بصوابعي، بقفل كده وبصوابعي وبقفل كده وبصوابع ايدي كده وبقفل. واخر قطعه بصوا مفتوحه اهي، بروح جايبه دي على دي كده واقفل كده عشان خاطر اللقمه ما تفكش مني. بصوا الصباع عامل من هنا ازاي اهي. بصوا بروح ضغطه عليها كده عشان خاطر ما تفكش. ومن الناحيه التانية برضو نفس الموضوع كده اهي. واروح جايبه القطعه اهي حطيتها على الرخام، اروح عاملاها بايدي لفه بسيطه خالص كده اهي. ادي قطعه صباع الفيل. تمام. نجيب برضو انت طبعا عارفه اللي قطعتيها الاول من التانية من التالتة. تمام. بنفرد كده اهو زي ما انتم شايفين، وبايدي كده اهو واضغط، وبايدي التانية اهو واقفل اهو. واخر قطعة زي ما انتم شايفين بجيب دي على دي اهي. عجينة حلوة وموفر بجد بجد لما بتعملوه في البيت اهو. بس اضغط كده عشان التقفيل عشان خاطر ما يفكش. تمام. لو وصلت معايا لحد هنا ما تنسنيش في لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد من الوصفات بتاعتي اللي بجد موفرة وهتعجبكم جدا ان شاء الله. ده حجم صباع الفينو اللي انا بعمله، انا بعملوش كبير بالشكل ده. هيعجبكم جدا، لازم تجربوا. بينا نشوف الخطوات اللي بيعملوها المخابز عشان خاطر الفينو بتاعهم ياخد لون واحد. تمام. بيجيبوا بخاخه فيها ميه بسكر عشان خاطر يرشرشوا على العجين ويبقى كله لون واحد. تمام. هنعمل ازاي اهو بالشكل ده. هنبتدي نرش بصوا اهي بالبخاخه كده اهو زي ما انتم شايفين اهو بالشكل ده. تمام
هنجيب لو انت حابه الخطوه دي تمام، مش حباها مش مشكله. هنجيب كده سمسم وحبه البركه على وش العجين بتاعنا اهو كده. ده لو انت حابه تطعمي اللقمه بتاعتك، مش حابه مفيش اي مشكله، بالشكل ده اهو. تمام. هنعمل الكميه كلها بالطريقه دي. هنرشرش. بصوا العجين اختمر معايا مسافه ما خلصت اهو. هنرشرش كده اهو كده بالبخاخه بتاعتنا، رشرشي. وبعد كده نجيب السمسم وحبه البركه اهو كده زي ما انتم شايفين اهو كده. جميل جدا جدا جدا، وهيعجبكم الفينو في البيت، وهيبقى سهل وبسيط تقدري تعمليه كل يوم. حتى لو نص كيلو دقيق وانت بتعملي الاكل واقفه في المطبخ تعجنيها على طول، وعقبال ما تخلصي طبيخ هتكوني خلصتي العجينه اختمرت وتقدري تشكليها في ثواني. تمام اهو. هنبتدي بقى ندخل اول واحده اختمرت معانا ندخلها الفرن ونسويها. خرجوها من الفرن اهو، وزي ما انتم شايفين واخد لون واحد. تمام. بصوا ناشف ازاي. طبعا انت هتقولي ايه ده طالع ناشف. هما بيعملوا ايه؟ اول ما يخرج كده بيروحوا عاملين كده بالبخاخه برضو اللي فيها ميه بسكر اهي، سامعين الطشه كده. تمام تمام. بيرشوا كده ويجيبوا، طبعا هم عندهم حاجه زي دفايات وحاجات، فبايه بيحطوه كده. تمام. بنغطيه بكيس، احنا طبعا عندنا في البيت هنغطيه بكيس التلاجة كده اللي احنا فاتحينه وكنا حاطينه على العجين من فوق. هنغطي بيه العجين كده، وبالفوطه بتاعه المطبخ تغطيه حوالي دقيقتين بس. هتبصي تلاقي العيش الفينو بقى طري معاكي زي اللي بتجيبيه من بره، وهنشوف مع بعض دلوقتي في الفيديو. تمام. بصوا عامل ازاي. بصوا اللمعه اللي فيه من الميه اللي بسكر. تمام اهو. الخلاص بتاعي بقى جاهز بعد ما رشينا الميه وغطيناه حوالي دقيقتين. بصوا الطراوه بتاعته، بصوا اللقمه عامله ازاي. بصوا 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 اللقمه عامله ازاي، بجد حلوه قوي وطريه. بصوا التسويه فوق زي تحت. درجة الحرارة كانت عالية، لازم تعلي درجة الحرارة على اي مخبوزات عشان خاطر ترفع معاكي بسرعة وتبقى واخدة اللون كله زي بعضه. تمام. لو عندك فرن كهرباء هتشغلي فوق وتحت. طب انا عندي فرن غاز ما ينفعش يشتغل غير تحت بس لوحده، شغلي تحت وبعد كده شغلي الشواية ياخد لون معاكي ويبقى بالشكل ده. بصوا عامل ازاي، عندي كله تسوية واحدة اهو فوق زي تحت. ادي العيش الفينو. بصوا الطراوه بتاعته اهو. الطراوه دي جت منين؟ من رشه الميه ولما احنا غطينا الصينيه بتاعتنا بالكيس اهو. بصوا. تمام. بجد حلو قوي وموفق. تعالوا بقى نعد مع بعض. عملنا من 5 كوبايات دقيق كام رغيف فينو. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ادي 10 11 12 13 14 15 16 17 ولسه كمان في حوالي 2 4 6 7 لسه سخنين في الصينيه، مش هينفع ان انا اخرجهم ولسه مغطياهم بالكيس. فزي ما قلت لكم هو عامل حوالي 24 صباع فينو. تمام. يعني ال5 كوبايات دقيق عاملين 24 صباع فينو بالحجم اللي انتوا شايفينه ده. ده حجم حلو قوي للاولاد، مش كبير ومش صغير اهو. هيعجبكم جدا. بصوا الطراوه بتاعته، بصوا اللقمه عامله ازاي. تعالى افتح لكم واحد ونشوفه من جوه. بصوا
بعد ما قطعنا واحده بصوا القلب بتاعها عامل ازاي. بصوا الطراوه بجد والله، طعمه كمان جميل جدا. السكر مديله طعم حلو قوي. بصوا القلب بتاعه، بصوا الفراغات من جوه. لو انتي مش حابه اللبه اللي بيقولوا عليها او القلب بتاعها كتير كده، بتقللي في العجينه وبتفرديها قوي، ويا دوبك هي لفتين اتنين بالظبط وتقفلي. يعني ما تقعديش تلفي كذا طبقه ورا بعض، لا هي لفتين اتنين بس، هتلاقي اللبه اللي جوه دي قلت. بس طبعا احنا عايزين حاجه مغذيه تشبع الاولاد، فمش مشكله لو اللبه كانت كتيره شويه. تمام اهو. بصوا القلب بتاعه عامل ازاي. وعملنا عيش فينو بميه ودقيق وقطعه زبده لو متوفر، مفيش خلاص معلقتين زيت وهيطلع معاكي زي الفل. تمام. لو وصلت معايا لحد هنا متنسينيش في لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.